استعملوا الدراري الصغار هما الاولين زيدوهم في المظاهرة. وسيدي انا تنقول لكم دوك الاوباش راه مشاو للحبس، والدراري خصهم يعرفوا هاد الدراري والطلبة والتلاميذ راه من اجلهم باش غلات المعيشة كذلك. وتنقول للدراري الصغار اللي تيسيروا الناس لا باقيش يعاودوا يتمازحوا معنا، راه الامر تعطى باش حتى هما يجري عليهم ما يجري على الكبار. وتنقول للاساتذه راه معروفين انهم اللي تيقولوا يديروا الاضراب ويخرجوا للزنقه، على ان الاساتذة راه منهم الكثير تضحى. خص الاساتذة يعرفوا انه في المستقبل غادي يجي عليهم القانون اللي هذه مده وحنا عايشين عليه في الحماية، واكدوا الاستقلال وانه المروج تاع اكاذيب او القائم باعمال من شانها انها توقع خلل بالامن العام راهم تيتعاملوا اقصى معاملة. كنذكركم تنهضر واحد النهار مع سيدنا الله يرحمه، كان تيقرا الجرائد نتاع المعارضة. قلت له سيدي واش سيدنا خصو يكون منطقي مع نفسه. ودابا سيدنا الا كنتي مثلا هابط للمدينة تصلي وقالوا لك راه مليون ديال الناس موقف في الطريق، 800,000 غادي يقولوا يحيى الملك و200,000 غادي يصفروا. بهذا الفقيه تنعقل قال لي اخويا ما نهبطش، هذه الا كانت هذه وقت قلة الحياة وقتك هذه، ما انا بعدا ما نهبطش. وانت شنو نعمل سيدي؟ العرض بان الاغلبية غادي تقول يحيى والاقليه غادي تقول يسقط، نهبط. وما حدي غادي في المشروعية دوك اللي قالوا يسقط نخلي دار باباهم بكل صراحة. اذا نكونوا عافاكم متفقين على شيء. والناس ديال الشمال راه عرفوا ولي العهد، وحسن ما يعرفوش الحسن الثاني في هذا الباب، يعرفوا الحسن الثاني اللي مولفين به. ما انا تنعرفوهم ما تعرفون كيف يا عم. اهل مراكش انا كنت كنقرر نمشي نرتاح في مراكش، ما بقيتش غادي عند مراكش، ماشي خايف منهم، خصهم يرجعوا الى عن غيهم. الحسن السفاك، والسلام عليكم ورحمة الله.